اهلا وسهلا، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي على خير؟ مرحبا بكم في اول فيديو على لاشين ديال يوتيوب اميناز كيتشن. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. الوغ هاد لاشين غتكون فريمون المبتدئات في الطبخ، افكار بسيطه، وصفات جديده وسهله او ميم طون واقتصاديه اكيد. الوغ اول فيديو غادي نبداو بواحد المسمنات معمرين ساهلين، ما فيهمش مكونات كثيره. غادي نحتاجو عندنا جوج بصلات تقريبا كبارين، مقطعين طريفات صغار. غادي نحتاجو زويته بلديه، غنحتاجو مليحه، هنا عندنا بصيره وسكينجبير ودويمه ديال الثومه صغيوره. وغادي ندير هادشي كامل يتشحر وغادي نرجع لكم. ورجعت لكم هنايا بعد ما تشحرات ليا البصله. هنايا راكم شفتوا لا كولور ديالها، غتخليوها في هاد لا كولور وغادي تطفيو عليها البوطه. دونك هنا عندي جوج مكونات غادي نزيدهم على البصله ديالي. هنا عندنا جوج فروماجات من اي نوع، مثلثات ولا مربعات، من اي نوع نتوما على حساب الفرماج اللي كترتاحوا عليه. عندنا هنايا حك ديال الطون ديال الزيت، غادي نحطهم على هاد البصيله. هنا غنمعس هاد الفرماج مزيان فريمون حتى يتخلط ليا مع البصله، وغنرجع لكم. الوغ البنات بعد ما ساليت الحشوه ديالي، ها هي هذه اللي هنايا. الوغ بعد ما درت ليها دوك جوج فرماجات معستهم مزيان وزدت عليها بواطه ديال الطون. هنايا تقدروا تزيدوا اي حاجه في الحشوه، يعني كتبقى اختياريه. انا فضلت ندير هذه. ان شاء الله مره اخرى ندير لكم حشوات جداد ومتنوعين. وهنايا كنت ديجا انا مصايبه العجينه ديالي ديال المسمن ونخليها كترتاح. غادي نحتاجو في العجينات المسمن ان شاء الله غادي ندير لكم فيديو قريب ان شاء الله. غنحتاجو فيها جوج زلافات ديال الفورص، زلافه ديال الفينو، شويه الملحه، شويه سنيده، وشويه ديال الخميره ديال الحلوه. وكنعجنوها بميها دافيه وكنخليوها ترتاح.
انا هنايا الحشوه ديالي غادي نخليها تبرد وغادي ندوزو نشوفوا العجينه ديالي بعد ما خليناها ترتاح. هاد لا بوزيسيون هنايا غادي نزيدو باش هكا نجمعوها. غادي نجيب شي بلاطو باش نبدا نحط الكويرات ديالي. سوغ ندهنو الويدات بالزيت عفوا زيت البلديه، وكنبدا ندير كويرات اللي هما في هذا الحجم هذا صغيورين. وصراحه الحجم كيبقى اختياري على حساب نتوما كي بغيتو يكون المسمن ديالكم. كنجمعو بحال هكا وكنقرصو. تقدروا ديروا حتى هذا الحجم هذا. انا هنايا غنسالي الكويرات ديالي، غادي نقادهم ونخليهم شي شويه يرتاحوا ومن بعد غادي نرجع لكم. هنا البنات بعد ما ساليت الكويرات ديالي راهو معايا الحشوه ديالي بردات. هنا عندي السميده، عندي شويه الزيت بعدا، وهنايا راني درت وحيده. انا غندير وحيده قدامكم باش كمسا تشوفوني كيفاش غادي ندير. تتبقاو فريمون تسرحوا في العجينه هكا حتى يبدا يبان عندكم الرخام. بيان سور عنده الرخام في الكوزينه. وحاجه اخرى، الا تقطعت العجينه ماشي مشكل، ولكن الانسان يحاول ما يقطعهاش. شتو كتبدا تقطع من هنا ما سي با غراف. ايوا نجبدوها نديرو شويه السميده ولا الفينو، وغادي نهز شي شويه ديال الحشوه. حيت انا باغا ندير مسمنات صغيورين، بغيتو ديروا مسمنات كبار راكم غادي تزيدوا الحشوه. حاجه طويال اللي كيديروها كاع مواتنا واللي كبرنا عليها، وكنحصلوا على مسمنه بهذا الشكل. غنسالي المسمنات ديالي وغادي نعاود نرجع لكم ان شاء الله باش نوريكم في الطياب كي كيجيو والشكل النهائي ديالهم ان شاء الله. رجعت لكم بعد ما طيبت المسمن ديالي. ها هو كيكون على هذا الشكل هذا، كيجي من الداخل فريمون مرق.
ونتمنى منكم تجربوه وتردوا لي في كومونتير. ونخليكم دابا ان شاء الله فيديو جديد ووصفه جديده ان شاء الله. وما تنساوش تشاركوا القناه وديروا جيم وتفعلوا الجرس باش يوصلكم اي جديد حطيتوه ان شاء الله.